بعد مغامرتهم في تسلق الجبل، عادت الحياة إلى طبيعتها في الغابة. كان شهاب ورعد يستمتعان بالاستكشاف اليومي، وتعلموا الكثير من الدروس القيمة عن الشجاعة والصداقة. وفي يوم مشمس آخر، قرر الاثنان استكشاف منطقة جديدة في الغابة، حيث لم يسبق لهما الذهاب من قبل. كانت الغابة في تلك المنطقة مليئة بالأشجار العالية والزهور البرية الملونة، وأصوات الطيور تغني كأنها جوقة موسيقية. بينما كان شهاب ورعد يسيران في الغابة، جذبت أنظارهما ألوان زاهية تتحرك بين الأشجار العالية. كانت تلك الألوان تعود لطائر صغير رائع، له ريش ملون كقوس قزح، يطير بخفة بين الأغصان. نور الطائر الصغير كان يغني بلحن جميل، مما جعل الغابة تبدو وكأنها حفلة موسيقية طبيعية. توقف الطائر فجأة، ونظر إلى شهاب ورعد بفضول. شهاب بابتسامة واسعة أشار إلى الطائر قائلا: انظر يا رعد، إنه أجمل طائر رأيته في حياتي. بينما رعد بلطافته رفع يده في ترحيب، وكأنه يدعو الطائر للانضمام إليهم. بفضول وشجاعة اقترب نور من الأصدقاء، وبدأ يحلق بالقرب منهم كأنه يريد التعرف عليهم. ومنذ تلك اللحظة أصبح نور جزءا من مغامرتهم، يضيف ألوانا وألحانا جميلة لكل خطوة يخطونها في رحلتهم. ومع انضمام نور إلى الفريق، انطلق الأصدقاء الثلاثة في مغامرتهم الجديدة. كانوا يمشون ويستمتعون بالمشاهد الرائعة، حتى لاحظوا أرنبا صغيرا يقفز برشاقة بين الأعشاب. الأرنب بدا مشغولا بجمع أوراق خضراء ليضعها في كيس صغير مصنوع من أوراق الشجر. توقف فجأة عندما لاحظ وجود الأصدقاء الثلاثة. اقترب بحذر وعيناه تلمعان بالفضول، لكنه سرعان ما شعر بالأمان عندما رأى ودية المجموعة. بفضل الطائر نور، شعر الأرنب بالترحيب، وأصبح دليلهم الجديد في الغابة. قادهم الأرنب عبر مسارات خفية بين الأشجار، عرفهم على نباتات وأماكن لم يروها من قبل، ملأتها ألوان الزهور وروائح الطبيعة المبهجة. تعلم الأصدقاء من الأرنب الكثير عن أسرار الغابة، ومن نور أهمية التنوع في الطبيعة. أدركوا أن التعاون يجعل المغامرات أجمل، وأن الأصدقاء الجدد يضيفون للحياة لحظات خاصة. وفي نهاية اليوم، جلس شهاب ورعد ونور والأرنب تحت شجرة كبيرة. كانت قلوبهم مليئة بالسعادة، وعقولهم مليئة بالذكريات الجميلة. وهكذا أصبح الأرنب جزءا من فريق المغامرين. معا استمروا في استكشاف الغابة، واكتشفوا أماكن جديدة، وتعلموا المزيد عن قيم الصداقة والعمل الجماعي.